السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي الكرام مشاهدي قناة جسي محسن. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا ليتود دو ستابيليتي دان مير دو سوتينمون اون بيتو ارمي. يعني بغض النظر على المعطيات اللي كيتعطاو في كل تمرين، البرانسيب ديال لا ستابيليتي اون جينيرال هو انك كتحدد لي شارج اللي كيتابليكاو على لو مير، تيكونوا فيهم جوج. كاين دي شارج فيرتيكال اللي كيأثيريو لا ستابيليتي ديال المير، وكاينين دي شارج فيرتيكال اللي كيأفلونسي او كيأثروا على لا ستابيليتي ديال المير. من بعد كنديروا لي كالكول ديال لي مومون دو ستابيليتي اللي تتكون عندهم علاقه بلي شارج فيرتيكال، وكنديروا الكالكول ديال المومون دو رونفورسمون اللي تيكون عنده علاقه بلي شارج اوريزونتال، وكنفيريفيو دوك الكوفيسيون دو سيكوريتي اللي كيتعطاونا في المعطيات. دونك على بركه الله نبداو التمرين ديالنا. بالنسبه لي دوني دو باز، عندنا الماتيريو كونستيتيف هو البيتو ارمي. البوا فوليميك ديال المير هو 2.5 طون بار متر كوب. البوا فوليميك ديال السول هو 1.8 طون بار متر كوب. لونغل دو فروتمون هي 30 دوغري. الكويفيسيون دو فروتمون بيتون سول هو 0.60. الكويفيسيون دو بوسي كا هنا راه ديجا كالكوليتو، لان عندي لا فورميل ديالو اللي هي كا كتساوي طونجونج او كاري ديال بي ديفيزي بار 4 موان في ديفيزي بار 2. دونك هو كيتفاريا اون فونكسيون ديال لا فالور ديال لونغل دو فروتمون. وهاد لي كوفيسيون دو سيكوريتي او غليسمون، الكوفيسيون دو سيكوريتي او رونفورسمون راه كيتعطاو ديما في لي دوني. دونك هما باش كنديروا لا فيريفيكاسيون ديالنا ديال لا ستابيليتي في الاخر. والسير شارج كما كتشوفوا هنا في الشيما راه تعطاتنا 2.5 طون بار متر كاري. دونك يعني المير ديالنا هو عباره عن مير اون بيتو ارمي. دونك من كتسمع مير اون بيتو ارمي راه اوتوماتيكمون المير مع لا سوميل عندهم نفس الماتيريو، دونك راه سوليدير، والبوان ديال لانفلونس غتكون هنا يعني في نيفو ديال لا سوميل. كما كتشوفوا في الشكل الميور عندنا فيه 2.20 وفي ليبيسور ديالو 0.25، ولا سوميل ديالو عندنا 1.75 مضروبه في 0.20. و دونك نبداو بلي شارج يعني فيرتيكال اللي هي لي شارج ديال ام ا والام 2 والسور شارج والبوا ديال الرومبلي. هاد البوا ديال الرومبلي والبوا ديال السور شارج كيتابليكاو على هاد لابارتي ديال لا سوميل، داكشي علاش دخلناهم في لي شارج اللي كياسيريو لا ستابيليتي ديال المير. دونك كما كتشوفوا في الطابلو هذا، دونك الام ا عندنا هي 2.5 اللي هي البوا فوليميك ديال المير، مضروبه في 2.20 اللي هو الاش، مضروبه في 0.25 اللي هو ليبيسور، مضروبه في 1 متر لينيير كتعطينا 1.38. الام 2 عندنا 2.5 مضروبه في 0.20 مضروبه في 1.75 مضروبه في 1 متر لينيير. الا مشينا سور شارج عندنا 2.5 طون بار متر كاري كتابليكا على 1.10 بار متر لينيير غتعطينا 2.75. والرومبلي اللي عندنا هنا راه هو 2.20 مضروبه في 1.10 ونضربو في 1 متر لينيير ونضربوه في البوا فوليميك ديال السول اللي هو 1.8. دونك لا سوم ديال لي زاكسيون فيرتيكو او لي شارج فيرتيكال هو 9.36. ندوزو لي شارج اوريزونتال اللي هي البوا ديال السور شارج والبوا والبوسي ديال لي تير. دونك البوسي دي تير هو 1.8 اللي هو البوا فوليميك ديال الوصول مضروبه في 2.4 او كاري ديفيزي بار 2. هاد 2.4 نورمالمون راه هي القاعده في الارتفاع. بالنسبه لنا الدياغرام ديال البوسي دي تير تيكون نفس لا اوتور نفس لا باز، داكشي علاش كنديرو يعني هاد لا اوتور او كاري ديفيزي بار 2 وغنضربوها في 1 متر لينيير وكنضربوها في كا اللي هي 0.33. بالنسبه للبوا ديال السور شارج هو 2.5 مضروبه في 2.40 مضروبه في 1 متر لينيير مضروبه في الكا اللي هي 0.33، وبالتالي كنلقاو في لا سوم ديالنا 3.69 او نيفو ديال لي زاكسيون اوريزونتو. من بعد غندوزو للكالكول ديال لي مومون، المومون دو ستابيليتي والمومون دو رونفورسمون. كما قلت قبيله ان المومون دو ستابيليتي تيكون عنده علاقه بلي شارج فيرتيكال، والمومون دو رونفورسمون تيكون عندهم علاقه بلي شارج اوريزونتال. اول حاجه قبل ما نديرو الكالكول غادي نمشيو نحدو ديك دي اللي هي المسافه اللي كتكون ما بين لا ريزولطونت كما كتشوفوا في هذا الشكل هذا، اللي كتكون ما بين لا ريزولطونس ديال كل اليمون بارابور البوان ديال لانفلونس كتسمى البغاد لوفي وكتسمى دي في لي كالكول. دونك بالنسبه للام ا عندنا 0.40 بلس لا مواتي ديال 0.25 كتعطينا 0.525. وبالنسبه لنا الام 2 هي لا مواتي ديال 0. دونك لا مواتي ديال 1.75 وكتعطينا 0.875. راه هما نيت اللي كنحطهم في الطابلو هذا. غيبقى لنا السور شارج والرومبلي راهم عندهم نفس دي لان جاو عندهم نفس الريزلطونت في نفس لومبلاسمون. دونك عندنا هو 1.20 بارابور البوان. دونك من بعد ما كنحدو ديك المسافه دي كنديرو الكالكول ديالنا. دونك
لي زاكسيون فيرتيكو اللي كنا لقينا في السؤال اللي قبل ديال لي شارج مضروبه في تي كتعطينا المومون بارابور او المومون دو ستابيليتي. دونك لا سوم ديال المومون دو ستابيليتي هو 10.01. غندوزو لي مومون دو غونفورسمون. عندنا فيه جوج ديال لي مومون. عندنا المومون ديال البوسي دي تير والمومون ديال البوا ديال سيرشارج كما كتشوفوا في هذا الشكل هذا. دونك التي ديالهم او البغا د لوفي اللي كتابليكا فيها لا فورس. بالنسبه لنا الدياغرام ديال سيرشارج عندنا فيه هو اش ديفيزي بار 2 كتعطينا دونك 2.20 بلس 0.20 اللي هي 2.40 ديفيزي بار 2 تعطينا 1.20 كما كتشوفوا في الطابلو هذا. والبوسي عندنا هي اش ديفيزي بار 3 غتعطينا 0.80 لان لي تريونغل البوسي ديال لي تير تيكون تريونغولي. دونك حتى هما كنديروا الكالكول ديال لي مومون ديالهم في الاخر كنلقاو 3.74 او نيفو ديال المومون دو غونفورسمون. دونك من بعد ما كنحدوا يعني لي شارج وكنحدوا لي مومون تيبقى لنا غير نديروا لي فيريفيكاسيون ديالنا. دونك كما كتشوفوا يعني في هاد لي غولاسيون هذا عندنا الفيريفيكاسيون دو ستابيليتي. عندنا ستابيليتي او غليسمون فيها هي السيغما ديال لي فورس غوتنو لوفراج فوا اف ديفيزي بار سيغما ديال لي فورس فوزون غليسي لوفراج. من تنقولوا السيغما ديال لي فورس غوتنو لوفراج راه هما لي زاكسيون فيرتيكو او لي شارج فيرتيكال اللي كيأثروا على ستابيليتي ديال المير. والسيغما ديال لي فورس فيزون غليسي لوفراج هما لي شارج فيرتيكال اللي كيأثروا على لا ستابيليتي ديال المير. في هذه الحاله هذا 5.61 راه جبناها من هنا نيت من هاد الريزولتا ديال دونك سيغما. دونك هي هاد لا فالور هادي اللي هي 9.36 كنضربها في 0.60 اللي هو الكويفيسيون دو فروتمون اللي كتعطينا في المعطيات. دونك كتعطينا هي 5.61 وكنقسموها على السيغما ديال لي فورس فوزون غليسي لوفراج اللي هي 3.69 اللي هما هادو. دونك كتعطينا في هذه الحاله عطاتنا 1.52 وبالتالي لا ستابيليتي دو غليسمون اي فيريفي. ندوزو لا ستابيليتي او رونفورسمون اللي هي السيغما ديال لي مومون بارابور او غوتنو لوفراج. يعني غادي نمشيو نشوفو لي مومون ديال لي شارج فيرتيكال اللي كتعطينا لا فالور ديالو هي 10.01 كما كتشوفوا هنا مقسوم على السيغما ديال لي مومون فوزون غونفورسي لوفراج اللي هي 3.74 اللي ديجا كانت خرجت لنا في هذا الكالكول هذا ديال لي مومون دو غونفورسمون كتعطينا 2.67 وبالتالي حتى هو لا ستابيليتي او رونفورسمون اي فيريفي. وهكا تنكونوا سالينا التمرين ديالنا. دونك الا عندكم شي ملاحظات او بعض الاسئله خلوهم لي في لي كومونتير. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو هذا. حاولت نبسطو يعني بواحد الطريقه اللي تكون شويه في البريزونطاسيون ساهله مابغيتش نطول فيه بزاف. دونك ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا ابوني جيم وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما. واللي يحتاج هذا الفيشي هذا راه نقدر نصيفطو ليه يخلي لي غير الايميل ديالو في لي كومونتير. دونك الى اللقاء وشكرا على حسن المتابعه.